سلامات صبايا، كيفكن؟ إن شاء الله يا رب تكونوا بأفضل حال. طبعا اليوم فقت بكير زيادة عن الأيام العادية لأنه اليوم بالذات عندي إياه مميز ومهم كتير كتير. طبعا من فترة دخلت على المطبخ، نظفت سلة الوسخ. أول شي ببخها في بخاخ منظف كتير حلو جايبته من الأكشن، فبخها وبعدين بمسحها بالمحرمة المعطرة. والمحرمة المعطرة بحط محرمة معطرة تاني غير اللي بمسح فيها طبعا جوات سلة الوسخ مشان ريحة الوسخ. على فكرة جربوها صبايا وحتشوفوا انه شوي بتسحب الروايح الما حلوة، وممكن كمان أكتر حسب نوعية المحرمة. بهذا اليوم بالذات قلت قبل ما أشرب النسكافيه فقررت إني أعمل بيض مسلوق. أنا كتير بحب البيض المسلوق أكتر من المقلي وصحي أكتر طبعا. طبعا هذا جلي الفطور تبع اليوم. أنا ما بحب أبدا إني أترك جري بالمجلة، يعني مثل خلص المجلة والمطبخ كله لازم يكون نظيف. ورجعت على عادة بذور الشيا، بما انه انا عم بعمل رياضة وحتى قبل الرياضة كنت حب اشرب بذور الشيا، وقطعت وهلا رجعت بنقع بذور الشيا بالمي لمدة نص ساعة، وبعد نص ساعة بشرب كاسة المي مع بذور الشيا. وما ضروري اني اشرب على دفعة وحدة، ممكن على دفعات. بس صبايا نصيحة، يلي معها ضغط كوليسترول سكر يفضل انها تستشير دكتور. بعد ما خلصت النسكافيه حبيت اعمل الفطور، وهون بلشت رتب فطوري. طبعا الشاي حبيت اعملها على طريقة الأذربيجانية بس مو 100%. عملت بس ضفت شغلة وحدة هي القرنفل. طيب كتير الشاي بالقرنفل عن جد طعمه تاني. هلا في هي انا تعلمت الشاي من رفيقتي من أذربيجان، بتعمل شاي طعمته ولا اروع، كتير بحبه. وحبيت طعمة القرنفل بالشاي. اما سندويشة البيض فهي قصة تانية، هي بسميها انا سندويشة الذكريات. كان بابا الله يرحمه يعمل لنا اياها. هي عبارة عن لبن والبيضة، طبعا بحط فلفل اسود مع فلفل احمر مع ملح وبندورة وخيار، وكمان فينكن تحطوا النعناع، بس النعناع اللي هون انا بتشيك ما حبيته كتير ما حطيت نعناع. فينكن تضيفوا اي نوع من الخضار، ممكن جرجير ممكن بقلي. انا هون اكتفيت بالبندورة والخيار. والجبنة هي جبنة موزاريلا، حبيت احط لها فلفل احمر ونعناع، وهيك صار فطوري جاهز. طبعا الفطور كمان طيب يكون فيه زيت وزعتر، بس انا ما جاء عبالي اليوم اني احط زيت وزعتر، اكتفيت بس بهذا الفطور. سندويشة البيض لانه انا كتير مشتهية هالمرة اعملها بهالطريقة. جربوها وشوفوا عن جد طيبة كتير. المهم صبايا، بعد ما خلصت فطوري لازم رتب البيت بشكل سريع لانه يومي حافل فعلا، ويوم بالنسبة لإلي كتير مهم وحتى بالنسبة لابني. فأول شي بلشت بالجلاي إني شيل الأغراض من الجلاي أكيد ورتبهم كل شي بمحله، بعدين امسح الغبرة وأعمل الحمام. الغدا أنا طبعا جهزته قبل بيوم لأنه عارفاني إنه هذا اليوم ما رح أقدر أعمل كل هالقصص بنفس اليوم. نصيحة بنات حتى لإلكن انتو ما تضغطوا حالكن كل شي تعملوه بنفس اليوم، عملوه على فترات على مراحل. يعني الدنيا ما رح تخلص، ما هي الدنيا خلقت ب7 أيام، فلذلك ما رح نخلص كل شي بنفس اليوم. فأنا بهاليوم قسمت شو لازم أعمل. بالنسبة لي طبعا الحمامات لازم يتساووا كل يوم، كل يوم لازم الحمامات يتساووا. ومسحت الغبرة وشوي رتبت المطبخ والبيت طبعا. وكنت باخع حمالة الصحون بالكلور، قلت عسى وعلا هالكلس يروح منا عبس، ما راضي يتركها. المهم بخيتها بعد ما غسلتها منيح من الكلور، رديت بخيتها بالجد كمان نفس الشي عبس. فتقبلت الموضوع، يعني لا إن كان كربونات الصوديوم لا إن كان الليمون أو حتى مع كربونات الصوديوم ما عم بيروح الأبيض من حمالة الصحون. غير بتخيل بقى يعني السيفي، لازم اجيب سيفي وابلش بهالسيفي بالحمالة لانه انا ما بحب الكلس اللون الابيض انه يبقى موجود. حتى على القطل كمان نفس الموضوع، بس بالقطل جايبة شغلة من الاكشن بالنسبة للقطل بحطها مع شوية مي بيمشي الحال بنظفها. بس رغم هالشي الغطا نفس الموضوع. كمان للأسف علي شوية كيلز كمان صعب، فقررت أجيب سيفي وبلش بهالسيفي أفرك فيهم. المهم بعد ما غسلتها كتير منيح لحمات الصحون من الكلور والجد، نشفتها بمحرمي
أسرع من إنه أتركها هي تنشف لحالها، ورجعتها لمحلها. وطبعا الليفة اللي غسلت فيها حماية الصحون كبيتها، ما بحب احتفظ فيها، خلاص استخدمتها ففورا الكب وحطيت ليفة جديدة. يا صبايا الحلوات، رح أسألكن سؤال وإذا عرفتوا جواب اكتبولي إياه بالتعليقات. ليش قلم رصاص للصغار وقلم الحبر للكبار؟ إذا عرفتوا الجواب اكتبولي إياه بالتعليق. وبما انه خلصت كل شي عبكير فحبيت اعمل كيكي بالفريز. شفتها بقناة تركية وحبيتها، مختلفة عن كل الكيكايات بالفريز اللي بتسووها. انتبهوا صبايا، اول شي عملت صوص الكريمة اللي هو عبارة عن كوبين حليب، 3 معالق كبار نشا، نص كاسة سكر، ومعلقة صغيرة زبدة، وضفت من عندي أنا ظرف فانيلا. في صبايا تركيات بحطوا ظرف فانيلا، وفي صبايا تركيات ما بحطوا ظرف فانيلا. هلا هي هالوصفة للأمانة ما بس شفتها عند التركيات، لا وعند الأجانب، وطيبة كتير. المهم نحرك الصوص كتير منيح لبين ما يسمك، ولما بيسمك الصوص يسمك كتير، بدي اياه يكون صوص كتير تقيل، منطفي تحته، وبضيف معلقة صغيرة من الزبدة وظرف فانيلا وبحركهم. وبعدها لازم نغطي الصوص، فأنا غطيتها بغطا الطنجرة، وغطا الطنجرة مو عليها فتحة، حطيت كيس نايلون فوق الفتحة مشان ما يدخلها الهواء ويتشقق الصوص. وطبعا رح نترك الصوص ليبرد، وبهالوقت رح نعمل الكيك. أما بالنسبة للكيك مثل ما شفتوا المقادير اللي حاططها على الطاولة. أول شي بنكسر بيضتين، بعدين بنحط كوب سكر 180 جرام، بعدين ظرف فانيلا، وبخفقهم كتير منيح ليصير قوامه كريمي. وبعدها بضيف كوب شاي من الزيت النباتي يعني 125 ميلي، وكوب شاي حليب 125 ميلي كمان بخفقهم كتير منيح. وبعدها بضيف كوبين طحين تقريبا 230 جرام، وبعدها ظرف بيكنج باودر، وبخفقهم كلهم مع بعض كتير، يعني بخفقهم منيح مثل الكيك. طبعا الفرن مشغلته قبل ما اعمل الكيك على 180 درجة. بدي اياه طبعا الفرن مثل اي كيك عادي عم تعملوه. حطيته بقالب تشيز كيك، وحطيت الصوص بكيس الحلواني، ولازم احطه فوق الكيك، بس الصوص للأسف دخل جوات الكيك. الوصفة اللي شفتها إنه هي ما لازم تبقى، يعني ما لازم تدخل جوات الكيك تندمج، هي لازم تبقى على السطح يعني، بس هي ما بقيت على السطح. بجوز لازم كمان إنه يكون سميكي أكتر، أو بالأصح هي سميكي الكيك لازم يكون الطحين أكتر بشوي. بس رغم هالشي هلا رح تشوفوا النتيجة. الوصفة زبطت معي وطلعت كتير طيبة وما بدها أكتر من هيك. فكملت أنا، ما إنه قلت لأ ما زبطت، لأ بالعكس، لأنه أنا بعرف تماما حتطلع طيبة. المهم بعد ما خلصت حطيت الفريز، حطيتهم على الوش بشكل عشوائي، يعني ما المهم يكون مرتب، حطوها بطريقة اللي بتحبوها انتو. بعدين شلت قالب الكيك ويلا على الفرن 35 دقيقة لل40 على 180 درجة، من فوق ومن تحت، وكل صبية على حسب فرنه. أهم شي ما بتفتحوا الباب الفرن على الكيك قبل 30 دقيقة. طلعت المهم الكيك من الفرن. طبعا بعد ما ارتاح الكيك شغلة 5 دقايق شلته من القالب. للأسف بعد ما زينت الوش بالسكر بالآخر انتبهت على شغلة حتشوفوها معي. ما راح كتر سكر كتير، تمام. هجي يلا حاضر. ممكن تشوفي لي لعبة الروبلوكس؟ هلا هيك انتو شايفين موديل الكيك، بس هذا ما موديله على فكرة. الموديل غير هيك، الموديل طلع بياخد العقل، بس انا انتبهت عليه اخر الشي. وانا عم بقطع الكيك لميدو، حبيب قلبي لابني، الله يحميه ويحمي اولادكم يا رب. انتبهت الصوص هو باسفل الكيك، فبعد ما قطعت رجعت قلبت الكيك. ميدو تعال. بس صبايا عن جد لازم يبرد الكيك، ما لازم نقطعه قبل ما يبرد تماما. يعني أنا ولا ابني اثنيناتنا أكلنا الكيك كان سخن، بس عن جد طيب ويستحق التجربة. هلا رح تشوفوا معي شكل الكيك.
هذا هو شكل الكيك بعد ما قلبته. هيك بده يكون منظره عن جد حلو، ولازم يتزين الوش، يعني نحط سكر بودرة بس أنا ما حطيت كتير لأنه من الأساس كنت حاطة. تعميدو هلا هيك زبطت، لازم كنت اقلبها. تعا حبيبي، يلا الحمد لله انك حبيتها. تعا خدها ماما، صح وميتة. وصار لازم أجهز الأوتفيت لحفل تخرج ابني اليوم من الروضة، واخترت هذا القميص مع بنطلون الجينز والجزدان البوردو، وحبيت أحط الفولار على الجنب وأحط هالحلقة اللي جبته وقتها من تيمو، حبيته كتير مع الفولارات. هلا شو بدي أحط أول شي على وشي؟ بدي أحط فيتشي كريم مرطب كتير رائع صبايا. وبعدها طبعا لما بدكم تحطوا كونسيلر تحت العين نصيحة ترطبوا أول شي تحت عينكم كتير منيح. حط كمان ارجع كريم مرطب تحت عيني لأنه بدي أحط كونسيلر، لتتجنب الخطوط إنه تظهر الخطوط. أكيد فهمتوا علي، اللي بيطلعوا هدول الخطوط الناشفة تحت العين بتجمعوا، اللي بتتجمع، فرطبوا عيون تحت عينكم كتير منيح. فأنا راح أرجع أحط كريم مرطب تحت العين، بعدين راح أحط فاونديشن، وأحيانا ما بحط فاونديشن تحت عيني على فكرة، بحط بس كونسيلر، بكتفي بالكونسيلر. بلاش من إسنس لونه رائع، أنا كتير بحب هذا اللون ومناسب مع لون الأزرق اللي راح ألبسه. والمسكرة بحط بدمج شغلتين، مسكرة من بيبيلين ومسكرة من الإسنس والأغراض. تمام، بتمجهم هيك مع بعض، يعني دور ميبيلين دور إسنس، بيطلعوا حلوين مع بعض. وهيك بنكون جاهزين. ما بحب المكياج الثقيل للوجه، بحب يكون خفيف ورايق وبنفس الوقت طبيعي، وبس هيك. وصرنا جاهزين نحتفل بأول إنجاز من إنجازات ابني اللي هو تخرجه من الروضة. سبحان الله يا صبايا، ه3 سنين مضوا كأنهم 3 أيام، يعني ه3 سنين كأنهم عن جد امبارح. كيف الأولاد بيكبروا بسرعة، الله يحميهم يا رب، ونشوفهم من أسعد وأنجح الناس بأخلاقهم وأدبهم وعلمهم ودينهم. حبيت هاللفتة كتير إنه نحن كأهالي شاركنا كلنا بهالبكايات الورد كتقديم شكر والتقدير لكل المعلمات والعاملات على تعبهم واهتمامهم بأطفالنا طول فترة ه3 سنين. وهيك بكون وصلت لآخرة الفيديو، وبتمنى هالفيديو يكون عجبكم، وما تنسوا لايك واشتراك للقناة، واستنوني بفيديوهات جديدة.